شباب ارجعوا ورا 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 ورا. طيب ماشي ماشي ارجعوا لي ورا. احنا جايين اليوم نفتح الحدود حتى تحرير اقصانا، حتى تحرير فلسطين من الالف الى الباء. احنا كشعب اردني اليوم هذه الجماهير تتجمهر الان من اجل تحرير الاقصى فقط، تحرير فلسطين. لا بدنا نوجه لحكومه رسائل ولا بدنا نوجه لزعماء عرب رسائل. احنا كشعوب عربيه مسلمه نطالب بفتح الحدود حالا. احنا بدنا نصلي بالاقصى، احنا بدنا نموت بالاقصى.